سميتك؟ دنيا. اش مدينه؟ اكادير. تحية ناس اكادير. قولي اختي دنيا، واش فايت لك سمعتي بتداول العملات الرقمية مثل كريبتو؟ اه كنسمع، ولكن كيطلعوا لي، ولكن ما كنتسوقش لداك الشيء، ما ما عندك عليه حتى شي ما معرفه؟ عندي عليه حتى شي معرفه. شكرا. سميتك؟ سميتي ياسين. اش مدينه؟ انا خويا الاصل ديالي صحراوي، ولكن ساكن في مراكش، engagé في مراكش. تحية ناس الصحراء ومراكش. الله يحفظك عشيري. قولي اخي ياسين، واش فايت لك سمعتي بتداول العملات الرقمية مثل كريبتو؟ Déjà الصاد، déjà انا اصلا كنت كنتريدي، كنت déjà ولكن حبست. Déjà كنت تنتريدي الصاد، سمعت بالعملات بحال البيتكوين، كاين الايثيريوم، كاين الدوج كوين، كاين المهم بزاف ديال العملات. قولي اخي ياسين، واش عندك شي فكرة كيفاش تربح الفلوس من تداول العملات الرقمية مثل كريبتو؟ الصاد، بالنسبة لي انا كنعرف جوج ديال الطرق، كاينه long term وكاينه short term. بالنسبة لل short term كتانفيسي الفلوس ديالك وكتبقى مقابله. مثلا كتانفيسي واحد 1000 دولار وكتبقى مثلا تقدر دقيقه، 2 دقائق، boum، كتطلع كتبيع في البلاصه. وبالنسبة ل long term كتمشي كتقرا على واحد العمله، كتدرسها مزيان، كتمشي كتقلب عليها مزيان وكتمشي كتخبع فيها فلوس، كتانفيسي فيها حتى هي واحد 1000 دولار ولا 2000 دولار ولا على حسب الجهد ديالك نتايا، وكتبقى تابعها حتى كتطلع. مثلا كتضرب واحد عام، شهر، شهرين، 3 شهور، على حساب، كيطلع داك الشيء كتربح الصاد. المهم plan كاين في الكريبتو، كاين فيه الفلوس الصاد، فيه شكرا. الفلوس. كنصح به الشباب ولا لا؟ انا كنصح اي واحد يمشي للكريبتو الصاد، فيه الفلوس، boum boum boum، تفرقيها. الله يحفظك. فيه الفلوس الصاد. انا بعد دوز معايا. هاني الصاد، دوز، ما كان مشكل، سير. اليوم غادي نشرح لكم منصة عربية خاصة بتداول العملات الرقميه، اسمها المنصة سميتها مال.io. هذه المنصة هذه كتواجد في دبي وكتقبل جميع الجنسيات، ويمكن لك تبيع وتشري فيها العملات الرقمية بكل سهوله. المنصة اليوم كترحب بالمغاربه وكتعطيكم هديه اثناء التسجيل. وشنو كتسنى؟ تسجل وبدل حياتك وكون بحالك بحال الشباب بصح كيقلبوا كيفاش يطوروا راسهم ويوصلوا للاحلام ديالهم. كون واحد منهم وواحد منا. المهم ندخل للتطبيق باش نبسط لكم. هذه هي الواجهة ديال التطبيق باللغة العربيه، كما كتشوفوا سهلة وبسيطه. هنا كنشوفوا الفعالية اللي كديرها المنصه، وتحت عندنا العملات الرقمية اللي يمكن تداول بها بكل سهوله. يكفي تسجل وتربح الهدية ديالك وبدا الطريقة اللي تقدر تبدل بها حياتك. ما تنساش، سباق ال1000 ميل يبدا بخطوه. استثمر اليوم وبدا الخطوة الاولى في التغيير الافضل.